Egyptian Finance Minister Mohamed Maed lauded on Sunday the crucial role played by the Asian Infrastructure Investment Bank in the sustainable development in Africa. أصبح بنك عالمي بكل ما تعنيه الكلمة، إنما كمان تطلع الشعوب وتطلع الدول إلى البنك نفسه وإلى ما يحققه من هدف نبيل، وهو تحسين البنية التحتية للدول، وهو ما يساعد في تحسين مستوى المعيشة، وأيضا بيخلق فرص عمل. البنك يعني بيلعب دور في مجال مهم وهو مجال التنمية، والتنمية الشاملة المستدامة، بالإضافة إلى أن البنك برضو يعني المجالات بتاعته في غاية الأهمية كاستثمار في البنية التحتية، في مجالات الطاقة المتجددة، في مجالات النقل الأخضر، في مجالات التكيف مع المناخ والتغيرات المناخية، في مجالات متعلقة بالبنية التحتية في الديجيتاليزيشن، مجالات يعني تعتبر ذات أهمية. نتمنى على البنك الآسيوي للاستثمار في البنية التحتية أن يولي اهتمام المرحلة القادمة للاستثمار في البنية التحتية في القارة الأفريقية، وأيضا في المجالات المتعلقة بالتغيرات المناخية والاقتصاد الأخضر. Maed made these remarks in the run-up to the opening of the 8th annual meeting of the AIIB Board of Governors, which is scheduled to take place on September the 25th and 26th. The 2023 annual meeting, themed Sustainable Growth in a Challenging World, is a landmark event for the AIIB, as it marks the bank's return to in-person gatherings since 2019 and its first ever annual meeting on the African continent. ينعقد في مصر وفي مدينة شرم الشيخ لها دلالة، وأيضا بنبعت أعتقد رسالة من هذا إلى أنه البنك يعني مهتم بالاستثمار في القارة الأفريقية، ومهتم بالتواصل واتصال بين أفريقيا وآسيا. فأنا أعتقد دلالة قوية جدا جدا لعقد هذا العام الاجتماعات السنوية للبنك الآسيوي للاستثمار في البنية التحتية في مصر. The AIIB initiated its operations in Beijing in January 2016 with the primary mission of financing infrastructure projects that prioritize sustainability.